السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة جاي نتكلم عن قرعة كأس العالم 2025. وهل القرعة دي صعبة بالنسبة للنادي الأهلي والأهلي وقعت في مجموعة صعبة ولا مجموعة سهلة؟ كل ده في موضوع حلقتنا النهاردة. بس ما تنساش تعمل لي لايك واشتراك وتفعل زر الجرس حتى يصلك كل جديد. وقد تمت القرعة اليوم في ميامي بأمريكا عن وقوع فريق النادي الأهلي بالمجموعة الأولى بقيادة مارسيل كولر في المجموعة الأولى إلى جانب بالميراس. احنا عارفين إن الأهلي قبل كده قابل بالميراس البرازيلي ده مرتين، 2021 و21-22، وتم تقسيم الفرق المشاركة على 8 مجاميع تضم كل مجموعة 4 فرق يتأهل بينهما أصحاب المركز الأول والمركز الثاني لدور ال16. واحنا طبعا عارفين إن في دور ال16 المباريات دي بتتلعب لقاء المغلوب برا، ومن دور ال16 تلعب المباريات بنظام خروج المغلوب من لقاء واحد، كما لن تقام مباراة لتحديد المركز التالت. يعني خلاص لغوا فكرة ان مفيش تحديد مركز تالت، دي خلاص دي انتهت. يشارك في الحفل العالمي مانشستر سيتي الانجليزي، ريال مدريد الاسباني، بايرن ميونخ الالماني، باريس الفرنسي، فلامينجو البرازيلي، بالميراس البرازيلي، ريفل برايت الارجنتيني، فلومينينسي البرازيلي، تشيلسي الإنجليزي، أتلتيكو مدريد الأسباني، بنافينكا البرتغالي، يوفنتوس الإيطالي، سالسابورل النمساوي، الأهلي المصري طبعا، والهلال السعودي، ولسان الكوري، الوداد المغربي، مونتيريا المكسيكي، ليون المكسيكي، بوكا الأرجنتيني، بوتافوجو البرازيلي، ديامونز الياباني، العين الإماراتي، والترجي التونسي، سان داونز الجنوب أفريقي، باتشوكا المكسيكي، سيتال سيتي الأمريكي، أوكلاند سيتي النيوزيلندي. طبعا الفريق صاحب البلد المستضيفة انتر ميامي الأمريكي. تعالوا أما أقولكوا كده على المجاميع. وهي المجموعة الأولى التي بتستضيف بالميراس بورتو والأهلي وإنتر ميامي البلد المستضاف. المجموعة التانية باريس وأتلتيكو بوتا سياتل. المجموعة التالتة بايرن ميونخ، بنفيكا، بويكا، أوكلاندا سيتي. المجموعة الرابعة فلامينجو، تشيلسي، لويان والترجي التونسي. المجموعة الخامسة ريفال، انتر ميلان، مونتيري، أورال ريد. والمجموعة السادسة فلومينينسيا، بروسيا دورتموند، سان داونز، وليسيان. المجموعة السابعة مانشستر سيتي، يوفنتوس، والوداد، والعين. دي المجموعة اللي تقول عليها الله يكون في عونهم. والله الواحد مش عارف الوداد والعين هيعملوا ايه في المجموعة دي. المجموعة دي صعبة جدا. والمجموعة الأخيرة وهي بتضمن ريال مدريد وسيلزابورج والهلال باتشوكا. وكل التوفيق طبعا لفرقنا العربية، كل الدعم ليهم. وبكده نكون وصلنا لآخر نهاية الفيديو. ومتنساش تعمل لي اشتراك في القناة وتفعل لي زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.